اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت. نستغفرك ونتوب إليك، نستغفرك ونتوب إليك، ونؤمن بك ونتوكل عليك، ونثني عليك الخير كله، ونثني عليك الخير كله، ونثني عليك الخير كله. أنت كما أثنيت على نفسك جل وجهك وعز جاهك، تفعل ما تشاء بقدرتك، وتحكم ما تريد بعزتك، يا حي يا قيوم، يا حي يا قيوم، يا حي يا قيوم، يا بديع السماوات والأرض، يا ذا الجلال والإكرام. اللهم إنا نسألك عيشة هنية، وميتة سوية، ومردا غير مخز ولا فاضح. نسألك خير المسألة، وخير الدعاء، وخير الصباح، وخير المساء، وخير الحياة، وخير الممات، وخير العلم، وخير العمل، وخير النجاح، وخير الدنيا والآخرة. اللهم ثبتنا وثقل موازيننا، وارفع درجاتنا، واغفر خطيئاتنا، وحقق إيماننا، وتقبل صلاتنا وصيامنا وقيامنا وركوعنا وسجودنا ودعاءنا وتبتلنا وبكاءنا، كما نسألك العلا من الجنة، كما نسألك العلا من الجنة، كما نسألك العلا من الجنة، كما نسألك العلا من الجنة. اللهم كما منحتنا القرآن في الدنيا، فامنحنا الفردوس الأعلى في الآخرة. يا مغيث أغثنا، يا مغيث أغثنا، يا مغيث أغثنا، يا رحمن ارحمنا، يا رحمن ارحمنا، يا رحمن ارحمنا، يا لطيف الطف بنا، يا لطيف الطف بنا، يا لطيف الطف بنا. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا بأسماعنا وأبصارنا وقوتنا أبدا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا. اللهم انصرنا على من عادانا، اللهم انصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا،
ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا إلى النار مصيرنا ولا إلى النار مصيرنا ولا إلى النار مصيرنا واجعل الجنة مثوانا اللهم اجعل الجنة مأوانا اللهم اجعل الجنة مثوانا سبحانك تسمع كلامنا سبحانك تسمع كلامنا سبحانك تسمع كلامنا وترى مكاننا ولا يخفى عليك شيء من أمرنا نسألك يا ربنا مسألة المساكين ونبتهل إليك يا ربنا ابتهال الخاضع المذنب الذليل ندعوك دعاء من خضعت لك رقبته وذل لك جسمه ورغم لك أنفه وفاضت لك عيناه يا من يجيب المضطر إذا دعاه يا من يجيب المضطر إذا دعاه يا من يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء عمن ناداه اكشف عنا يا ربنا ما بأمتنا من سوء اكشف عنا يا ربنا ما بأمتنا من سوء اكشف عنا يا ربنا ما بأمتنا من سوء لا إله إلا الله بها نحيا وبها نموت وبها نموت وبها نلقى الله وبها نبعث إن شاء الله من الآمنين لا إله إلا الله حقا حقا لا إله إلا الله تعبدا ورقا يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين خذ بأيدينا إليك أخذ الكرام عليك خذ بأيدينا إليك أخذ الكرام عليك خذ بأيدينا إليك أخذ الكرام عليك فأنت الحنان وأنت المنان فأنت الحنان وأنت المنان وأنت ذو الجلال والإكرام والطول والإنعام يا حسن التجاوز يا كريم الصفح يا عظيم المن يا واسع المغفرة يا واسع المغفرة يا واسع المغفرة يا مبتدئا بالنعم قبل استحقاقها نسألك يا الله نسألك يا الله نسألك يا الله ألا تشوه خلقنا بالنار ألا تشوه خلقنا بالنار ألا تشوه خلقنا بالنار لا إله إلا أنت لا إله إلا أنت لا إله إلا أنت أطعناك في أحب الأشياء إليك وهو توحيدك وهو توحيدك
وما عصيناك في أبغض الأشياء إليك وهو الإشراك بك فقلت في كتابك إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء فاغفر لنا ما دون ذلك فاغفر لنا ما دون ذلك فاغفر لنا ما دون ذلك اللهم اغفر لنا أجمعين اللهم اغفر لنا أجمعين إنك عفو تحب العفو فاعف عنا إنك عفو تحب العفو فاعف عنا إنك عفو تحب العفو فاعف عنا وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم الله أكبر.